ديما نراو فيك تخدم في ال zone هذي، يفرح بينا تعرف مصروف. صديقي نخدم على روحي، ما كنت العباد نوصل فيها. يا حتى احنا عبيد، هاتني نذوق. ايش بيك صاحبي؟ مش عاجبك؟ البيتزا جايت عسلامة. قد ايه خويا؟ 16500 اختي. سامحنا عاد صاحبي بقينا نستناو فيك، مسكين بوك كان جاي يعرف ولده قداش مش فالح في الخدمة. ملا service. سامحنا خويا، على خير. البيتزا واخدينها لك، يمشي عاد سايب روحك. عزيز قلت لك ألف مرة مانيش بتاع الشيء هذا، راه juste جيت باش نبات بحذاك باش نفضوا مشاكلنا، مش باش تخدم عليا مخك. ريت ما هذاك علاش مشاكلنا ديما تصير. زيد والله مرات. ديما نفس المشكل، خاطبني طفلة ديما يخزولي بدنا كهو، ما صاب كان جيت طفل. يعني انا ناكل تريحة ونتمرمد على 10,000 والطفل يجيها كل شيء حاضر ليديه، مسهلها حياتهم. باش يتعديو ليلة وليت نعملو قهوة على الصباح، كيفاش نمشي؟ شنو هذا اللي في وسطه؟ شنو هذا؟ شنو المصيبة هذي؟ شنو؟ واه تو راقد. واو اخرج عليا، مش لابس الستيام تاعي، اخرج عليا. محمية شنو قصدك في شوية رخصة؟ شنو؟ ديبانيني في شوية لعبة. واه مازال انا نلعب معاك هنا. محمية كيوف زدول نحب نكمي. زطلة مش تاع الشيء هذا، انا يعطيك داي لمك. دخلها في حيط بوحميد كالعادة. ما طلعش نتخيل وحدي انا. باهي شوف، انت كي تغزر لي تو ترى في طفلة بيضة وشعرها بالليماش ولا طفل اسمر؟ اش تعطيني كيف معاك حتى نلعبوا نشوفوا بنات ترى. شنو هي السلعة تكمي فيها هذي باربي؟ هيا بوحميد نزل لنا عاد. اخرج علي مش لابس الستيام تاعي. اخرج عزيز مش خاطر في بابا بوحميد شو نروحوا فيها هذي. سامحونا لو دقيقة بربي. شنو الحلوة؟ بوحميد ما يضويناش، شكون القدوس هذاك؟ يعطيكم داء احشموا. انت في بدني تو ما عادش تصرف كالطفلة، رجع لي بدني، عادش تلقاكوني والله. الشومي خلينا نعملها بالعاني، مش عارف شنو صاير لي حتى انا. رجع لي بدني يهديك، تصبح دخلت التواليت ما نجمش نتحكم في ال direction نتاعها، شي هابط ومفرط على بعضه، خي هكا تعيشوا. لا نشوفك البدن اللي انا في وسطه، خليني ساكته، انا نبدا بالفضايح، خليني ساكته. ما تحشمش تضرب في طفله. راك في بدني تو ما عادش كنت طفله. باهي اسمعني، سب لي امي، قول لي كلام زايد. يا حسرة عليك، ما نقولش كلام سفاهة انا، يعطيك الداء. امي سب لي في امي. ليه امك حاشاها، اما انت يعطيك منعوله. Impossible. صاحبي جاي، صاحبي جاي. وصاحبك مش عارف اللي احنا هوني؟ مو خاطر ديما حالته localisation، يعرف وين نمشي وين نجي. نعم. ديما غير ما تركز، هو يحب هكاك، اش نعمل له؟ اسمعني بربي، برا امشي له، وجيتك بجاه ربي، بجاه ربي اللي تزلعني معاه، راني نحبه ونحبه السخطه. سارة هذا هو صاحبك؟ ايا مادامك خرجتني مانيش راجل قدام صحابي، ها باش نسيك فيه صاحبك. وين كنت يا اخي؟ وانت شامك فيش بابا؟ باين نعرف مازلت متغشى من اخر مرة، هذاك علاش جبت لك cadeau. حتى انا عندي لك صفة cadeau صاحبي. غمض عينيك عاد. واو مسكين بوك، نعرف فلوس ولده وين ماشيين، اسف على البنات. تي ليه عاد هكا كثرت لها؟ اياه يا ربي محلاك، نرجع فاستي ذلفي نهارتها. اياه شمتها فيك. اما برجولية مانيش باش نقصها معاه ونفرق بيناتهم، انا خير من هك. باهي اسمعني، مريضة شوية المدة هذه، اعطيني جمعة نرجع جوي. باهي ريت محلاك تحكي هكا، اعطيني بوسة على الفاس. يزي صاحبي قال له بوسة وانا وجاي في بعضنا. شنية؟ اي نقصد مش وقته توا يعني. خزيت على شنية متفاهمين؟ باللي يصير بيناتنا لازم ديما توفى بوسة. يي المرة هذه مش كيما كل مرة. يا اخي قبل شنات بيناتنا اكثر من هكا. وبستك؟ شكون بست؟ تي معناها بوستك؟ اي تي اخي نسيتها؟ ما نخسها والله، ما نخسها، ما نخسكم في زوز. باهي اسمعني يا عزيز، همواتي داخلين بعضهم المدة هذه الكل، نفهم روحي ونكلمك. سارة وانتي شنو هذا اللي عامله؟ شنو اللي في وجهك هذا؟ Normalement تشكرني نحيت لك ال point noir من وجهك وتلاقي بدنك شوية، شنو الهم اللي في وسطه هذايا انا؟ علاش هكا عامل فيا؟ كيما انت شويت لي الكبده نتاعي وقصيتها معاها. ساعة أول حاجة ما قصيتهاش معاه، أنا خير من هكا، وثاني حاجة apparemment صاحبك يخون فيك، باهي جاي message مع عند واحدة اسمها مامي وبحذاها قلوب. وانا باش نصدق واحد كيفك توا تحب تخسرني فيه بالسيف؟ هاو عندك فرصة باش تجسس عليه، مش أنت في بدني توا؟ منين باش يعرف اللي هو أنت؟ باهي ونفرض كان كلامك صحيح، أنا وين باش نلقاه توا؟ مش قلت لي اللي هو ديما تبع فيك بال GPS؟ اي قبل ما نهبط طيش التليفون نتاعك تحت الكرسي نتاعك هبطو، donc حل l'adresse وال mot de passe نتاعك، غدو نعرفو هو وين. ما لا عندي فيه ثقة، نعرفو ما يخونيش. Impossible، هيك كرهبتو الساقط. باهي اسمعني، راك في بدني تو، donc مهما تبع ومهما يصير ما تعمل حتى réaction، OK؟ حتى réaction، راي في وجهي. هيا الحمد لله عليك تقابلنا. والله كنت غاطسة الله غالب. غاطسة حتى انا قلت بنعرف لنا بوغوس والفاسد هذوكم الكل واللي انا عجبتك، اما ما خير في الدنيا ولا في التصاور. ما لازمش نحكم على التو، يلزمني نزيد نعرفك اكثر. في بالك اللي انت اول طفله نرتاح معاها؟ يا ساقط، معايا انا ماكش مرتاح؟ اللي صار بيننا الكل كذبه. هادي شكونك انت؟ شو كيفاش نكرر فيا؟ حبيتك بكل ما عندي. صلي عني بيه صح؟ الناس تسمع فين؟ في بالي بيك انت حب حياتي اللي باش نعرس بيه. تخون فيا عيني عينك؟ زايد الولاد الكل كيف بعضكم. شنو زايد عليا هي؟ صار انت طلعت هكا؟ ايا نستك بيه مالا. بديش بيك صح؟ تعمل قصيتها معاه. باهي. قلت لك قصيتها معاه. باهي سامحني فاش تعمل يا اخي؟ نلعب في Space Phase. توا وقت لعبه؟ في Space Phase هذه احسن لعبه تونسية في 2018. انا نقول لها قصيتها معاها وهي تقول نلعب في Action Phase. قصيتها معاه بدني انا؟ اي بدني انا قصيتها معاه. يا ربي يا ربي والله تعبت منها العيشة هذي. من نهار اللي قعدت بحذاك التمثال ولا مش عارف شنو اسمه هذاك وتمنيت كان جيت طفل صارت فيا المصيبة هذي. حتى انا نهارتها قاعد بحذا التمثال وتمنيت كان جيت طفله. التمثال لازم نرجعوا غاديك تو نلقاو حل. اي برا برا برا. اي وتوا كي نوصلوا غادي شنو لازمنا نعملوا باش نرجعوا بدنيتنا؟ هو انا عندي فكرة. ترى قل. نتمناو نفس اللي تمنيناه المرة اللي فاتت. انا نتمنى نرجع طفل وانت تتمنى ترجع طفله. والله فكرة تعرف.